الاساتذه، يا ولاد الحرام، يا الغشاشه، ماشي كلشي بطبيعة الحال، شي شويه، يا المخرجين، يا الكذابه، هاي الشلاهبيه، ماشي كلشي. انا تنقول البنات تتقريهم وحنا تتخريونا، يا تريكت القرايه. انا ديك النهاريات كان استاذ جات عنده واحد البنت جلسها كرسي، يا سلام ما عمري شفتو انا داك الكرسي جديد ميكتو، جلس حداها تكاية مع راسها بحال هكا، تيشرح ليها بشويه، هادي خصك ديريها ليها، لا ما خصكش تغلطي انت، خصك تنجحي، بلاتي نبقى معاك حتى الليل. وانا جيت عنده، استاذ شوف لي هادي، غنشوف شنو هاد الزبل هذا، شنو هاد الزبل؟ قلت لك، ولكن راه انت اللي قلتي لي، اش قلت لك انا، اش قلت لك، اش قلت لك؟ قلت لك دير زائد، وانت علاش درتي ناقص؟ وكنت انت قلتي لي خصك دير زائد بشويه. ودابا شنو انا حمار دابا؟ لا انا حمار، لا استاذ، ودابا انا حمار، حتى هاد الزبل هذا. كملي شنو؟ واخا لا داك والو، جرتو معاك.